كنت عم بتقول لي انت already بتعمل drifting، عندك سيارات، يعني منو شيء جديد عليك. So ما في عندك خوف مطارات، ما عندك، ان شاء الله خير. هذا شيء عادي لك يعني، ما لازم تخاف انت ولا شيء. ايه اكيد. كله تمام ها؟ بحسك خايف. ما في خوف ها؟ كله تمام. يلا. عم تحاول تحكي معي شيء؟ كله تمام. طيب منك خايف؟ شوي.